بلوي ممكن يبان إنه مجرد برنامج أطفال بسيط، لكن لو ركزت كويس هتلاقي فيه تفاصيل مخفية كتير جدا في الحلقات. تعالوا نبص على شوية تفاصيل مخفية ممكن تكونوا مخدتوش بالكم منها. في حلقة سليبي تايم، حلم بينجو في الحقيقة مرتبط بقصص قبل النوم اللي مامتها قرتها لها في أول الحلقة. قبل ما تنام تشيلي قرتوا لبينجو كتابين مختلفين، واحد عن النظام الشمسي والتاني عن الحيوانات اللي بتطلع من البيت. لما بينجو نامت حلمها بقى مزيج من القصتين. في الحلم بينجو بتطلع من الأرض زي الكتكوت اللي بيطلع من البيضة، بعد كده لعبتها فلوبي بتطلع من القمر بنفس الطريقة، وفي نفس الوقت بينجو بتسافر في الفضاء وبتستكشف الكواكب، وده بيربط مع الكتاب اللي تشيلي قرت منه قبل كده. دي حاجة بسيطة بس بتوضح ازاي خيال بينجو بيخلط القصص اللي سمعتها قبل ما تنام. زي ما احنا عارفين جان لوك بيتكلم فرنسي. سيسي تريبو. في حلقة التخييم بلوي وجان لوك مش قادرين يفهموا لغة بعض، لكن برضو قدروا يلعبوا مع بعض ويبقوا أصحاب. ده واحد من الأسباب اللي بتخلي الحلقة دي لا تنسى. بس في تفصيلة جامدة، لو اتفرجت على الحلقة بالنسخة الفرنسية من المسلسل هتلاقي اللغات متبدلة فعلا. بلوي بيتكلم فرنسي وجان لوك بيتكلم إنجليزي. دلوقتي احنا محتاجين حاجة ناكلها، ممكن نزرع ونشوف زي. دي طريقة ذكية علشان يفضل نفس فكرة إن طفلين بيتكلموا لغتين مختلفتين. وفي كمان تفصيلة صغيرة عن جان لوك في الحلقة اللي اسمها بينجو. لما بينجو بيكون في أوضة اللعب تقدر تلاحظ رسمة لبلوي وجان لوك على الحيطة. دي تفصيلة صغيرة في الخلفية بتبين قد إيه بلوى كانت مقدرة الصداقة اللي كونتها أثناء رحلة التخييم. ودلوقتي التفصيلة الجاية دي فعلا مضحكة. في حلقة بيدروم في بداية الحلقة في وزغة بنفسجي لازقة على الحيطة في آخر الطرقة، بس لو ركزت كويس هتلاقي حاجة غريبة بتحصل لها طول الحلقة. لما البنات كانوا بيوزعوا الألعاب المحشوة بتاعتهم الوزغة بدأت تتقشر من على الحيطة لأول مرة، وبعدين لما تشيلي مسكت بينجو وهي بتزق المكتبة الصغيرة الوزغة كانت أوطى من الأول كمان. وفي آخر الحلقة لما خرجوا من أوضة بلوى الجديدة الوزغة كانت وقعت من على الحيطة خالص ونزلت على الزرعة اللي في آخر الطرقة. دي تفصيلة صغيرة في الخلفية بتتغير واحدة واحدة طول الحلقة كلها. زي ما احنا عارفين صناع المسلسل بيحبوا يربطوا حلقات كتير ببعض، وفي حلقة آرمي لما روستي وجاك كانوا بيلعبوا عساكر في حلقة تانية تحصل في نفس الوقت غالبا فاتتك، وقت ما جاك اتعرف على كاريبسا. لو بصينا في الخلفية هنلاقي بلوى وكالوي وهما بيلعبوا نفس اللعبة اللي لعبوها في حلقة ذا ادفنتشر، فممكن يكون الحلقتين دول حصلوا في نفس الخط الزمني. في الحلقة القصيرة Alongside في تفصيلة صغيرة غالبا محدش خد باله منها. لما هوني وبلوي كانوا بيتناولوا الفطار الاتنين أخدوا كورن فليكس، بس لو بصينا على علبة الكورن فليكس بتاعت بلوي هتكون أوضح حاجة في المشهد. لو أنت من أمريكا ممكن تكون عارف إن النوع ده من الكورن فليكس موجود فعلا في الحقيقة، اسمه فروت لوبس، ويبان إن بلوي بتحب النوع ده جدا بس باندت مش عايزها تاكله. إحنا مش بنلومه لأن النوع ده من الكورن فليكس فيه سكر كتير جدا، وزي ما احنا عارفين قبل كورنيليوس ما يقابل أم ترير كان بيخرج في مواعيد مع بنات كتير، وواحدة من البنات كانت اللي شفناها لأول مرة في حلقة كوايت جيم. لكن الحاجة المثيرة عنها هي إنه من وقت الحلقة دي شفناها بالفعل 3 مرات مختلفة في 3 حلقات مختلفة. أول مرة كانت في حلقة دانس مود، هنا كانت مع كلب تاني لابس نظارة شمس. وفي حلقة بروميسز أثناء مشهد الملعب لما بلوي وبينجو كانوا رايحين يلعبوا كانت واقفة في الشارع بتتكلم مع الراجل اللي بيبيع خطط كهرباء أرخص، فاكروا؟ ده نفس الشخصية اللي رن جرس باب عيلة هيلر في حلقة شيب دوغ. وأخيراً في حلقة السيرك لما كل الشخصيات راحوا لمركز الاقتراع عشان يصوتوا لقادة المجتمع بنشوفها تاني بتتكلم مع زميلة ليها في الركن يبدو إنها بتدعم المرشح اللي لابس أزرق. في الأيام الأولى من بلوي تقريباً كل معجبين بلوي كانوا فاكرين إنه بلوي ولد، لكن بعدين اكتشفنا إنها في الحقيقة بنت. بس كنت أعرف إن في طريقة سهلة جداً تفرق بيها بين الشخصيات الذكور والإناث في بلوي. أول طريقة هي أن تقريباً كل الشخصيات الذكور ما عدا بعضهم أجسامهم أعرض شوية من الشخصيات الإناث. مثلاً تعالوا نبص على تشيلي وباندت، ممكن نلاحظ أنه باندت جسمه أعرض بكتير مقارنة بتشيلي. طريقة تانية نقدر نستخدمها علشان نفرق بين الولاد والبنات هي طريقة قعدة الشخصيات. مثلاً الشخصيات البنات في العرض دايماً بيقعدوا ورجلينهم قريبة من بعض، في حين أن الكلاب الولاد
دايما بيقعدوا ورجلينهم مفتوحة شوية. ولما البنات بيلعبوا ألعاب وبيمثلوا إنهم كلاب، ولاد بيقعدوا بنفس طريقة قعدة الشخصية الولد. ولما بينجوا تتنكر في شخصية راجل بشنب، بتقعد بطريقة مختلفة تماما عن اللي متعودين نشوفها بيها، وده بيوضح إنها بتقلد راجل. تفصيلة مثيرة للاهتمام، مش كده؟ في حلقة تي في شوب بنشوف كورنيليوس وهو بيجي ياخد وينتون من المدرسة، وعلى الإزاز الخلفي لعربية كورنيليوس بنلاحظ فيه رسمة أو حاجة بس مش واضحة. بس بعدين في الحلقة بنشوف عربيته تاني مركونة عند الصيدلية، وساعتها بنقدر نشوف الرسمة أوضح. وفي الرسمة بنلاحظ إن في طفل وراجل كبير، وفي مكان شخصية تانية المفروض تكون موجودة، باين إن حد حاول يمسحها. التفصيلة دي بتلمح إن والدين وينتون كانوا مطلقين. وكمان تعرف إن كورنيليوس قابل أم تيرير لأول مرة في نفس الحلقة. كل حاجة عن بلوى معروفة كويس، لدرجة إن حتى تماثيل الأقزام اللي في الجنينة عندهم ليهم معجبين، ومن بين الأقزام دول جيريمي غالبا هو المفضل عند الجمهور. ولو ركزت كويس في حلقة ذا ساين هتفتكر إن جيريمي العزيز اللي بنحبه وتعذب كتير اتشوط من فريسكي وهي بتتخانق مع رادلي في التليفون. ولما فريسكي شاطت القزم الغلبان ممكن نلاحظ شرخ صغير في دماغه، بس تعرف إن الشرخ ده مش بسبب شوطة فريسكي، لكن من واحدة من الحلقات اللي فاتت. أيوة ده حقيقي. رغم عدوانية فريسكي تجاه القزم الغلبان بتاع جنينة، ممكن نلاحظ إنه حتى قبل اللي حصل ده كان مكسور أصلا. دي هي التفاصيل. ده إشارة مباشرة لحلقة باك باكرز، فيها بلوى وبينجو كانوا بيلعبوا وهم متعلقين في باندت، بس وهم بيعملوا كده بنشوف جيريمي الغلبان وهو بيقع على الأرض وقطعة من جسمه بتطير بعيد، وده بيثبت إنه قبعاته الخزفية اتكسرت فعلا في اللحظة دي. يعني شيلي أكيد لزقته تاني بعدين، بس لسه ممكن تشوف الشروخ حتى بعد التصليح. دلوقتي تعالوا نتكلم عن شوية تفاصيل مخفية في حلقة سيربرايز. في الحلقة اللي بلوي الكبيرة بتزور فيها شيلي وباندت نقدر نلاحظ وجود صور كتير متعلقة في البيت، وفي واحدة من الصور بنشوف بينجو، ولو بصيت على خلفية الصورة هتلاقي جزيرة إيستر. لو مش عارف، جزيرة إيستر واحدة من أشهر الوجهات للناس اللي مهتمين بعلم الآثار، وبما إننا عارفين إن كل حاجة في بلوي ليها معنى، ده ممكن جدا يكون معناه إن بينجو مشيت على خطى بندت وبقت عالمة آثار زيه بالظبط. وفي البرواز التاني بنشوف عائلة هيدر كلها في الصورة، ويبان إن الصورة دي اتخذت وقت تخرج بلوي، لأن في الصورة بنشوف بلوي ماسكة شهادتها ولابسة طاقية التخرج. تعرف إنه بلوي خبيرة في الحياكة؟ في حلقة كاري كويست لاحظنا تفصيلة صغيرة. في الحلقة بنشوف بلوي وتشيلي قاعدين مع بعض والاتنين قاعدين بيحيكوا حاجة، وفي نفس الحلقة بنشوف باندت مسافر بعيد عن البيت وبيبان إنه غايب لمدة 6 أسابيع. بعدين في الحلقة بنشوف باندت في مكالمة فيديو مع تشيلي والبنات، وأثناء المكالمة بلوي بتوريه إيه اللي هي ووالدتها بيحيكوا. لكن الجزء المثير هو إنه لما باندت رجع من رحلته بنات هيلر راحوا المطار علشان يستقبلوه. دلوقتي لاحظتوا إن بلوي لابسة إي شارب بنفس ألوان القطعة اللي كانت هي ووالدتها بيعملوها. ده معناه إن الشخصيات مكملة حياتها حتى لو إحنا مش شايفينهم على الشاشة. وكمان لازم نقول إن بلوي شاطرة جدا في التريكو. في حلقة جيرانداد عرفنا شوية أكتر عن طفولة تشيلي. في الحقيقة كانت بتلعب في نفس المكان ده وهي صغيرة. لما تشيلي وبناتها بدأوا يتسابقوا عشان يمسكوا الجد على واحدة من الشجر، بنشوف إن اسم تشيلي مكتوب على واحدة منهم، وعشان كده إحنا بنعتقد إن تشيلي كانت شقية برضه وهي في سن بلوي وبينجو، وطبعا قررت تسيب علامتها في المكان. في اللحظة دي أغلبنا عارفين تفاصيل لوحة العربية بتاعة عائلة هيلر اللي فيها 419 معناها درجة من درجات اللون الأزرق، و HLR معناها هيلر، يعني ببساطة بلو هيلر. بس كنت تعرف إنه في لوحات عربية تانية بأرقام أكتر إثارة؟ مثلا لوحة العربية بتاعة تيرير تقريبا مكتوب عليها تيرير، لكن أكتر لوحة مضحكة هي بتاعة بيلا. لو بصينا على لوحة عربيتها هنلاقيها مكتوب عليها أولاد كتير قوي، وده بيدل على أولادها ال9. فدي كانت شوية تفاصيل مخفية ممكن تكون فاتتك، وزي ما تعودنا هنشوفكم في الفيديو الجاي.